صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم فين ما تكونوا وقت ما تكونوا. اهلا بيكم في قناتنا. النهارده هنشوف مع بعض وهنسمع فيلم حنان. فيلم حنان ده انتاج جبرائيل تلحمي سنة 1944. تأليف وسيناريو وحوار واخراج الاستاذ كمال سليم. كاست العمل كله كان برضو هم ابطال سنة الاربعينيات كلها، الثلاثينات والاربعينات يعني عامة. وهنلاقي اولهم وعلى رأسهم الاستاذ بشارة وكيم، وهو طالع هنا معانا في دور المعلم حسن، وده طالع في دور مقاول كويس قوي على مستوى الشعب، امين وبتاع ربنا وبيمشي على الصراط المستقيم. تعالوا نشوف باقي مين معاه، اسمحوا لي اني انا اقراها. هنلاقي الاستاذه فتحيه احمد، وهي كانت مطربه وقتها، صوتها رائع وقوي وكانت ليها اسم في الاذاعه، وطالعه في دور امينه مرات المعلم حسن. هنلاقي تحيه كاريوكا طالعه في دور رقاص انصاف. هنلاقي عبد الفتاح الاسري طالع في دور المعلم كشك. أميرة أمير اللي هي شبه زبيدة ثروت كده، عينيها ملونة كده وهادية ورقيقة، طالعة في دور ليلى. ميمي شكيب طالعة في دور نعمت. إبراهيم حمودة طالع في دور عزيز خطيب ليلى. سراج منير طالع في دور مراد بيه اللي هو أخو نعمت، وده اللي دورهم هيجي بعد النص الأولاني من الفيلم. نبتدي مع بعض نحكي الفيلم. الفيلم بسيط وسهل، هو طويل لأن فيه كمية أغاني ورقصات كبيرة وكتيرة، لكن هو كقصة بسيطة ونقدر نلمها كلها على طول في الحدوتة بتاعتنا. وبيبتدي معانا الفيلم برقصة للست أنصاف، بتاخد حوالي 10 دقايق كمقدمة للفيلم. بعد كده بنلاقي إن عزيز بيغني لليلى في جنينة مفتوحة، بعد كده بياخدها ويروح. بعد ما بتروح بنلاقي بعد كده كلهم ملمومين على السفرة، مجموعة الأشخاص دول اللي هي أمينة مرات المعلم حسن، والمعلم حسن يبقى أبو ليلى، بس أمينة مش أمها، أمينة خالتها، وأبوها اتجوزها بعد ما أمها ماتت. وهنلاقي المعلم كشكة ده يبقى جوز خالة ليلى التانية، وبيشتغل معاه وشريكه في المقاولة. فقاعدين على الترابيزة وتمام بيتناقشوا في موضوع شغلهم، والدنيا ماشية والشغل حلو خالص، لغاية ما بتعلن إحدى الوزارات عن إن في مزايدة اللي هيدخلها وترسى عليه طبعا هيتنقل نقلة كبيرة جدا وهينط. فطلع من عين حسن، فبيكلم كشك وبيكلم مراته. كشك قال له أنا هديك اللي معايا وهو هيشوف تحويشة عمره. وأمينة طبعا كست أصيلة مصرية، ذهبها بيتها أملاكها كله، قالت له اللي انت عايزه خده. وده فعلا حصل، ودخل المزايدة ورثيت عليه ونقل نقلة تانية خالص، وبقى ليه اسم وصيت وسمعة في البلد. من هنا يبتدي بقى دور مراد بيه واخته نعمت. مراد بيه هاي كلاس صحيح قوي، لكن عالجنط، فعايز حد ينتشله من الوقعة اللي هو فيها. زاد مشكلة، عنده مشكلة كبيرة ان هو سمعته وحشة ونصاب. حاول يعمل شراكة مع حسن وكشك حذره، لكن برضو مفيش فايدة. فكان الحل ان هو فعلا شاركه، وراح سلط عليه اخته عشان تخطفه خالص من بيته ويبقى تبعه هو بس ويسمع كلامه. وده فعلا حصل، وقدرت نعمت تاخده من بيته، اتجوزها وطلق امينه وساب بنته واهمل شغله خالص. كشك فضى الشركه وراح بقى مقيم واستقر واتغنى خالص وغناهم معاه، وهي خدته لحياتها اللي كلها سهر طبعا وشرب وحاجات زي كده. وطبعا هو صحته ما قدرش يستحمل ده فعيل. فجي في وقت شغل ان في وزاره التربيه والتعليم عامله مزايده على بنى مدرسه، فدخلها مراد بيه بالشراكه مع حسن المعلم حسن المقاول، وبعت له الورق في البيت يمضيه. هنشوف بقى فين المشكله، ان الورق اللي بعته له على ان هو يخرج كميه الحديد والاسمنت والطوب والزلط اللي هي مواد البنى، بس بكميات مش هو ده الصح، فبالتالي بقى فيه غش في البنى. بعد ما المدرسه اتفتحت والوزاره اعلنت والطلاب دخلوها، تاني يوم اتهدت على دماغ الطلبه. فطبعا مين اللي دخل السجن ولبسها؟ المعلم حسن، لان مراد بيه مأمن نفسه. في الساعة دي لا انصاف سابته، ولا امينة ولا ليلى ولا حتى عزيز، كلهم اتفقوا علشان يراقبوا نعمت ويراقبوا مراد بيه ويعرفوا ايه اللي حصل. المهم اكتشفوا فعلا ان في مخزن مخبي فيه مواد البنى. ده مين؟ ده مراد بيه. بلغوا البوليس وهجموا على المخزن وحطوا ايديهم على مواد البنى، واتمسك طبعا مراد بيه وخد جزاؤه. وحسن خرج وطلق نعمت ورجع بيته، بس هو مكسوف مش عايز يدخله لانه دخلوا يوم خطوبة ليلى على عزيز. فطبعا اول ما شافوه فرحوا بيه جدا ورحبوا بيه واحتفلوا بيه ودخلوه البيت بكل حب وحنان. لغاية هنا نقول ميرسي جدا لفيلم حنان. اشوفكم المرة الجاية مع فيلم جديد، كاست جديد، افلام عبقرية بس منسية.